السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 36 من الفيجوال بيزك ابلكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنكمل مع بعض تصميم شاشة الانفويسز، فهيا بنا. خليني أوسع اليوزر فورم دي ونشوف هنعمل الكلام ده ازاي. الليبل اللي هو ده رمز الليبل، فانا بعمل ليبل. لما يبقى عندي ليبلز كتيره من الافضل تعمل الاتي: تنسق ليبل واحد وبعدين تعمل له كوبي بيست عشان ما تقعدش تضيع وقت كتير في التنسيق. فهنا ده الليبل، انا عاوز البونت مثلا يبقى تايمز نيو رومان ويكون بولد ويكون 12 بالحجم ده. والله كويس ماشي. لو انت عاوز لون معين تعمل اللون المعين، وبعد كده يبقى خلاص ده كنترول سي وكنترول في كنترول في كنترول في، وتبدا انك انت ايه تسحب كل اللي انت لصقته وتضعه بالتنسيق اللي انت عاوزه. ثم بعد كده مثلا ده هنا وده هنا، وبعد كده تبدا تمسك كل واحد فيهم وتغير الليبل بتاعه. لو هغير الكابشن ممكن اقف عليه واجي على كابشن زي ما اتعلمنا قبل كده وامسح ده واكتب WF وليستس. دي طريقه. او طريقه ثانيه، اقف عليه ثم اضغط دبل كليك يفتح لي الكود البرمجي ضغطه واحده بس، واظلل عليه واكتب اللي انا عاوز اكتبه، يبقى هو نفس القصه. يعني انا ممكن اعمل كده او ممكن اعمل كده، ضغطه واحده واظلل على الكلام ثم احط او اكتب الاسم اللي انا عاوزه. يبقى عملنا كده الليبل. في الكومبو بوكس نفس الشيء، نفس القصه برضه. لو انا عندي اكثر من كومبو بوكس وكلهم هيبقوا بشكل معين تنسيق معين، يبقى يفضل برضه انك انت تظبط البونت اللي هيبقى موجود هيبقى حجمه قد ايه ولونه قد ايه، لونه ايه، وهكذا. وثم كوبي وبيست نفس الفكره، كوبي ثم كنترول في، وتبدا تضع المجموعه الثانيه اللي عندك وهكذا. عندنا هنا في حاجه جديده اسمها اوبشن يعني تختار يا تختار ده يا تختار ده. فالاوبشن ده زر الاوبشن بختاره وبضغط، وبرده كوبي بيست نفس الفكره. ممكن ضغطه وضغطه واحده ثم اظلل عليه على الكلام واكتب التكست النص اللي انا عاوزه، وقفت عليه. ومن هنا من الفور كلر اقدر اديله اللون اللي انا برضو عاوزه، ومن البونت اقدر اخليه بولد وزي ما انا احب برضو والحجم اللي انا عاوزه. طيب الزر، عرفنا الزر عملناه قبل كده. نيجي بقى على لاحظوا ان انا وضعت الكلام ده فين؟ وضعت الكلام ده على الفورم، لكن الكلام ده مش موضوع على الفورم. الكلام ده موضوعه فين؟ موضوع في حاجه اسمها مالتي بيج. فالمالتي بيج دي عندي حاجتين، عندي حاجه اسمها مالتي بيج والتاب ستريب. احنا مالتي بيج واسحب. اول ما بتعمل المالتي بيج بيدي لك 2 بيجز، بيدي لك 2 بيجز. طبعا احنا ممكن نزود عدد البيجز اللي موجوده. البيج الاولانيه، لاحظ انا واقف هنا كان الاختيار ايه؟ مالتي بيج 1، واسمها لو هي هنا مالتي بيج 1 تركت الاسم زي ما هو، يبقى هنا مالتي بيج 1. ثم بعد ذلك لو وقفت هنا اصبح هنا بيج 1 دي الصفحه الاولى، وكده ديت انا ممكن ادي لها اسم. فبيج 1 الكابشن بتاعتها انفو، فكتب لي هنا انفو. في عندي هنا بقى حاجه مهمه. المشكله هنا ان الكلر، ان عشان انا كنت عاوز ادي لكل واحده من دول لون، يعني ده اللون اللبني وده اللون البرتقالي او السمني او مش عارف يبقى اسمه ايه واللون الاخضر الفاتح. فهنا ما فيش كلر، ما فيش خاصيه كلر للمالتي بيج. فعلشان احل المشكله ديت واقدر ان انا يعني ادي اللون اللي انا عاوزه، اضطريت ان انا اعمل ايه؟ ان انا اعمل فورم نموذج. ولذلك هنلاقي هنا رقم 36
36 في فريم، اسف فور مش فورم، فريم، في فريم موجود. فبالفعل انا في كل واحده من دول عملت فريم وحطيته واديته لون. فلذلك انا اخترت الفريم، ثم جيت هنا رسمت الفريم ولغيت الكابشن ليه واديته اللون للباك، الباك كلر اديته مثلا اللون ده. فادى ايحاء بان التاب دي واخده اللون ده، وهو الحقيقه مش التاب، هو الفريم اللي موجود. عشان كده انا عرفت ازاي او حصلت على ان انا اضع اللون بهذا الشكل. الفريم هنا انا واقف دلوقتي على الفريم اهو، علشان اضمن ان الفريم مضبوط عندي. توب تبقى زيرو، التوب تبقى زيرو، والليفت تبقى زيرو. توب زيرو وليفت زيرو معناها انا ضابط الايه؟ ضابط الفريم لغايه الاخر. كل دول هظلل عليهم وكنترول اكس او اسحبهم، ومجرد ما ادخلهم جوه الفريم اصبحوا دلوقتي جوه الفريم خلاص. يبقى انا كده وضعتهم داخل الفريم. لو ضغطت على الانفو شوف ما ظهرش خلاص، هم ظاهرين فين؟ في البيج 2 اللي هسميها مثلا اتاتش. خليني اغير هنا الاسم برضه ويبقى هنا اسمه اتاتش. يبقى انا عندي تو تابس. في التاب ديت وضعت مجموعه من العناصر، في التاب ديت ممكن اضع عناصر ثانيه واستخدمها استخدام ثاني، وبكده انا قدرت ان انا اعمل التصميم اللي امامنا بالشكل ده. الفكره وضحت؟ هنا طبعا علشان الخلفيه هنا كلها رصاصي، فانا ممكن اظلل عليه كنترول واظلل على باقي الليبلز كلها او باقي العناصر كلها، ومن الباك ستايل هخليها ترانسبيرنس، هخليها ترانسبيرنس يبقى بقت شفافه، فتقوم تظهر لك اللون اللي تحتها. يبقى بكده احنا ده طبعا برضو ليبل، ده ليبل زي ده كده. لكن اللي حصل ايه في الليبل ده؟ ليه ظهر بالمنظر ده؟ في الليبل ده انا عملت له ستايل. فين الافكتس؟ سبيشال افكتس. خليت في سبيشال افكتس ممكن اعمله رايز، ممكن اعمله سن غرقان زي ما هو كده دلوقتي، ولغيت الكابشن. كابشن لغيت الكابشن، وبكده اصبح بهذا الشكل. طب انا عامله هنا ليه ليبل؟ لانه هيظهر فيه الابريفيشن الخاص بالشركه دي، يعني لما الشركه دي تظهر اوتوماتيك هيظهر لي هنا الابريفيشن. فعشان كده انا عملته بهذا الشكل. يبقى ده شكل ازاي انا اعمل الليبل بهذا الشكل. عندي ايه تاني؟ ده تكست، ده تكست بوكس عادي. طبعا كل اسم هنسميه بنفس التسميه اللي موجوده في الورقه اللي موجوده. هنلاحظ برضو هنا حاجه، هنا المفروض ان ده تشيك بوكس، دول تشيك بوكس. هتلاحظ انا دي ليبل، انا حاطط الليبل دي هنا ليه؟ حطيت الليبل فوق 3 تشيك بوكس عشان ما حدش يقدر يغير التشيك بوكس، يعني اليوزر ما يضغطش على التشيك بوكس يغيره، لان الواقع بيقول ايه؟ بيقول ان احنا عملنا، خلينا نشغل الشاشه ديت. التشيك بوكس دول بيظهروا اوتوماتيك باللون الاحمر او الازرق على حسب ما انا اخترت العنصر اللي موجود، اذا كان حصل له ريجستريشن او ما حصلوش ريجستريشن او الى اخره، زي ما شفنا كده. انا كيوزر ممكن ان انا اغير، امسح التشيك ده، فانا مش عاوز اليوزر يلعب فيه لان ده انديكيشن بيظهر له، انا مش عاوزه هو يتحرك فيه. فاخفيه ازاي وفي نفس الوقت انا عاوزه يظهره؟ عملت ليبل ووضعت الليبل ده هنا بدون مسمى وبدون اطار فوق التشيك بوكس. فبالتالي لما نشغل الشاشه ديت، اليوزر لما يجي يضغط هنا مش هيقدر يتعامل، لانه ما بيتعاملش اساسا مع العناصر دي، بيتعامل مع الليبل، وبالتالي الضغط هنا مش هيأثر عليه. يعني بمعنى اخر خفيتها بس بشكل يعني بحيث ان الشخص ما يقدرش يتعامل معاه. طيب ايه دول تشيك بوكس. تشيك بوكس انك انت تختار او يقوم بالتعليم عليه بانه تم او ما تمش. التشيك بوكس ده بيجي منين؟ ده التشيك بوكس، يبقى ده واحد. ده طبعا بره الفورم، اللي اسف بره المالتي بيج، فاعمل واحد. ونفس الفكره برضو انسقه وادي له خلفيه، فهنا ده لونه ازرق
مثلا بيبدا البرنامج يفتح بيكون باللون الاحمر، وبعد كده الازرق اذا تم تنفيذه وبعمل تشيك عن طريق الكود. فيبقى انا في الخلفيه هنا في الباك كلر هديله اللون الاحمر ما يكون ده او ده، والبونت هيكون بولد يكون 9، واللون هيكون ابيض. فده الشكل اللي انا عاوزه. عاوز تعمل له اطار ممكن تعمل له اطار نفس الفكره. طبعا هنا في برضه الاوبشن بتاع الالاينمنت يكون يمين او شمال او على حسب ما انت عاوز، يبقى البوكس هنا او البوكس الناحيه الثانيه. فكيفما شئت. يبقى كده ده الشيك بوكس. اعمل منه كوبي ثم في طبعا لما بنعمل في دايما يوم يلزق فين؟ يلزق في المنتصف. يضع لك العنصر هنا في المنتصف، في منتصف الشاشه. او انك تعمل ايه؟ ما تعملش كنترول وفي، تضغط على الكنترول وتفضل ضاغط وتسحب وتلزق، يعني سواء كده او كده. يعني طبعا كل المفروض اعرف الجزئيات. عندي هنا ليست بوكس. الليست بوكس ديت عباره عن تو كولمز، عمودين. فهفتح انا الشاشه كده شويه. انا جنبي ديت عندي هنا في ليست بوكس، فهاجي على الليست بوكس. الليست بوكس لا دي كوم بوكس، ليست بوكس، وبفتح الليست بوكس. الليست بوكس ديت بتظهر دائما 1 كولم، فانا اعمل الكاونت للكولمز 2 كولم. طبعا بالكود البرمجي هنبدا نتعامل معاها زي ما اخذنا قبل كده في موضوع الشاشه. في مشكله موجوده في التايتلز بتاعت الخاصه بالليست بوكس، بتبقى تظهر معانا في الشغل بتبقى مزعجه وتحتاج تظبطها بشكل معين. فمن الاسهل ان انا بعمل تو ليبلز. دول تو ليبلز موجودين فوق بيشكلوا العناوين. فانا ممكن نفس القصه اضع ليبل هنا وليبل هنا، بالحجم بالعرض اللي موجود اللي انا بعد كده هعطيه لكل عمود في البروبرتيز او في الكود. يبقى كده انا وضعت عناوين للليست بوكس. طيب في ايه تاني عندي مختلف؟ دي كلها مجموعه من الازرار، وديت ليست بوكس ثانيه، وديت ليست بوكس ثالثه، وبرضه ديت ليبلز موجوده. الاداه دي جديده. طيب الاداه ديت المفروض ان انا عندي هنا عاوز انزل او اضع هذه الاداه ديت. المفروض لو انا هشغل الشاشه لما بضغط عليها بتدي لي نتيجه كالندر. الاداه ديت المفروض ان هي ما بتبقاش موجوده في النسخ الجديده المتقدمه، فبنعمل حاجه كده بحيث ان احنا ننزلها. فابتداء انا هتكلم عليها في الاخر لو هي مش موجوده عندك. الاداه دي هي دي الاداه دي اهي، ما بتبقاش موجوده في الباكج بتاعت التول بوكس، لكن بتضغط رايت كليك وتعمل اديشنال كنترول ثم تختار الاداه دي. بيكون اسمها مايكروسوفت ديت اند تايم بيكر. مايكروسوفت ديت اند تايم بيكر بختارها، بعلم عليها واقول اوكي، فتظهر عندي تلقائيا هنا. اخدها واسحبها فيظهر عندي الديت، وبقدر ان انا اغير الباك كلر والخلفيه والفور كلر يعني كل الالوان اقدر ان انا اتعامل معاها. والماكسيمم ديت والمينيمم ديت بحط تاريخ البدايه اللي هو اقل تاريخ يظهر فيها واقصى تاريخ يظهر فيها، بضعه هنا في البروبرتيز ديت. وبالتالي لما تضغط عليها وتشغلها هيظهر عندك النتيجه. تقدر تتحرك بالنتيجه وتختار الديت اللي انت عاوزه مباشره بدون ما ممكن طبعا احنا ما نستخدمش الاداه دي ونعملها بالكود، نعمل الاداه ديت بالكود، دي طريقه ثانيه. استخدامها انا طبعا استسهلت واستخدمتها مباشره في نسخ اللي هي الفيرجنز الاحدث من 2010. هتجد ان الاداه دي مش موجوده، وزي ما قلت ان شاء الله في الاخر هنتكلم ازاي لو هي مش موجوده عندك انك انت تضيفها باذن الله للويندوز. طيب ده كده احنا استخدمنا تقريبا كل الادوات اللي موجوده هنا، وقلنا ازاي عملنا ده طبعا زر برضه، زر اكس، زر وحطيت بس العنوان بتاعه اكس. ده لما تضغط عليه يفضي الكلام اللي موجود هنا، ودي كمان ازرار. طب الزر ده مش ظاهر ازاي؟ الزر ده مش ظاهر ازاي؟
ده عندي حاجتين في اي عنصر من العناصر. عندي حاجه اسمها خاصيه اسمها فيزيبل، وعندي خاصيه اسمها انيبل. فانا لما بدات تصميم الشاشه عملت الانيبل فولس. انيبل فولس يعني اديهولي رصاصي مش لا يستطيع الشخص ان هو يتعامل معاه. طبعا احنا في الكود عملنا لو دخلنا بالادمن، لو اليوزر ادمن الكلام ده هم يحول بالكود مباشره خاصيه الانيبل تبقى ترو. فهنا الانيبل فولس في البدايه، وبالتالي اول ما نشغل البرنامج، اول ما يشغل الشاشه عندك المفروض ان الزرارين دول يظهروا بهذا الشكل، لانك ما انتش داخل بالادمن، ما انتش داخل باليوزر اللي هو اسمه ادمن. لو عملنا الفيزيبل، لو الفيزيبل هيبقى مخفي تماما، مخفي تماما. وده اعتقد احنا في التصميم في الشاشه ديت لو جينا نشغلها هنلاقي العناصر كلها مخفيه. يعني اداه التصميم اهو فعليا العناصر موجوده، لكن اول ما الشاشه دي تفتح وتشتغل هتجد ان كل العناصر ديت معمول لها فيزيبل ترو. فيزيبل ترو يعني مخفيه، وما بتظهرش الا بعد ما انا اختار حاجه واكتبها واعمل انا هنا اللي انا عاوزه، اضغط على الاكتيفيت. ماشي. بس في خطأ في الكود، فالمفروض ان انا نسيت مش الشاشه دي، ان هو بيشتغل كالاتي: ان لما بتضغط على الزر ده يقوم يعمل ايه؟ يقوم يخلي مجموعه الازرار اللي موجوده هنا كلها تكون ظاهره. طبعا في خطأ في الكود، لان انا المفروض ما ادخلش الشاشه ديت مباشره من هنا، انا المفروض ادخلها من الخلفيه من الادمن، لان الادمن بياخد قيمه معينه وهو داخل. هو طبعا لما اشتغلت والقيمه دي مش موجوده ادالي ايرور، لان اصلا في الاساس ما تقدرش تفتحها كده مباشره. بس احنا عشان في مود التصميم انا بفرجها لكم. لكن الفكره او الهدف ان لو ضغط على زر الاكشن او الاكتيفيت بيقوم يجعل جميع الصف الثاني ظاهر امامك، الفيزيبل تبقى ترو فيظهر قدامك، دخل فيه البيانات تضغط على الزر الثاني الثالث يظهر قدامك، والرابع يظهر قدامك، وهكذا على حسب الحاله اللي انت بتشتغل فيها. لما ان شاء الله نيجي للشرح المفصل في الادمن هنبقى نتكلم عنه. يبقى تقريبا احنا عرفنا نصمم الشاشه ديت. كل الحاجات الثانيه سيمبل احنا عرفناها قبل كده، كلها عباره عن مجموعه ازرار وكومبو بوكس، بس انت هتلصق وتضع المكان في مكان الشيء في مكانه المضبوط، وتغير اللون الفور كلر والباك كلر والحجم بتاعه. خلينا برضو نشوف. خليني امسح ده كله ونشتغل على نفس الشاشه. ديليت. ناخد طبعا الفايل هنا موجود يا جماعه اهوت، في كل العناصر اللي موجوده، وكل عنصر مكتوب بالرقم الخاص بيه ونوعه وايه الاسم بتاعه في النيم. والشاشه الثانيه ايه اللي اضيف في الشاشه الثانيه، والشاشه الثالثه ايه اللي اضيف في الشاشه الثالثه، وهكذا. طيب نيجي على شاشه الادمن. دي شاشه الادمن، ايه الاختلاف اللي هنا على اللي هنا؟ في هنا لعبه صغيره اتعملت في الجزء ده. إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله هنبدأ بالحديث عن اللعبة الجديدة اللي موجودة في هذه الشاشة، ونكمل بقية الشاشات بإذن الله فعلى بركة الله.